بسم الله الرحمن الرحيم. احنا النهارده هنتكلم عن موضوع التأجير التمويلي في نت سويت، ومش هنخش تفاصيله في حساب المعادلات او في المعايير بتقولوا ايه، لان اللي انا فاهمه ان نت سويت بتمشيه طبقا للمعيار. يعني ايه تأجير تمويلي؟ انا لما يكون عندي عقد طويل الاجل بتنطبق عليه شروط التأجير التمويلي، فبيتسجل في الحسابات بتاعتي بنظام التأجير التمويلي، اللي هو باختصار انا بسجل في مقابل الدفعات اللي بتدفع للمؤجر، بسجلها في الميزانية كالتزام، وفي المقابل الالتزام بكون أصل في الجانب المدين عشان يبقى كده الميزانية بتاعتي متوازنة. وبعدين باجي وأنا بدفع الدفعات بتاعته بيبتدي الالتزام بتاعي يقل، وفي نفس الوقت بهلك الأصل بتاعي بالأقساط الشهرية لغاية لما الأصل ينتهي القيمة الدفترية بتاعته. ده ملخص سريع وبسيط عنه، في تفاصيل كتيره ممكن نبقى نتكلم عليها في وقت تاني. انا اللي يهمنا دلوقتي احنا عايزين نشوف نت سويت بيهندل العمليه دي ازاي. قبل ما ابتدي لازم يكون عندي الداتا دي جاهزه عشان اعرف اشتغل بيها على طول. الداتا بتاعتي بتقول ايه؟ بتقول لي انا عندي الشركه بتاعتي اسمها سبيد، وفي عقد تأجير تمويلي ينطبق عليه الشروط اللي هو ايجار المبنى، وبدايه التأجير التمويلي بتاعه هيبتدي من 1 اكتوبر 22 لمده 5 سنين. العقد بيقول ان انا هدفع له في السنه الاولى 10000 شهري، السنه الثانيه هتزيد هتبقى بالمبلغ ده، الثالثه بالمبلغ ده، والرابعه والخامسه هكذا. المبالغ دي كلها مجرد مثال، الحقيقه ممكن تكون حاجه ثانيه مش هتفرق، المهم ان احنا نفهم الكونسبت بتاعه. يبقى اذا انا العقد بتاعي بيقول ان انا في اجمالي الخمس سنين هدفع 720000 جنيه. نت سويت بيبتدي ازاي؟ نروح للنت سويت على طول. طبعا احنا في سيستم ديمو دلوقتي هنقدر نعمل فيه تيست براحتنا وهتعرفوه انك بتلاقي جنب اللوجو بتاع طارق نور كلمة الريليز بريفيو. اول خطوة ان انا ببتدي اعرف العقد بتاعي في نت سويت عن طريق طبعا التأجير التمويلي هو اصل ثابت، فبيتهندل جوه نت سويت من جوه الموديول بتاع الاصول. فانا هفتح الفيكسد اسيتس، ليزز، ليز، نيو، اديت تاريخ النهارده، انا باجر من مين؟ فهاجر من الفندور اللي هو اسمه 1. لو العقد له نمبر هنكتبه رقم العقد، الاسيت ديسكريبشن هيبقى هو ايه، تمام. الرينتال فريكوانسي نت سويت بيمكنني ان انا اعمل اذا كان الفريكوانسي الدفعات بتبقى شهريه او سنويه، احنا هنشتغل على نظام الدفعات الشهريه. الليست باعتبار ان العادي دي ده صح كده؟ باعتبار عادي ده هيبتدي من 1/10. الليز تيرم يعني هو بيقول لك عدد الدفعات. عدد الدفعات طبعا انا لو جيت شفتها هنا في الاكسل، نعم 60 بس انا مش هكتبهم 60 لسبب ان هم لو كانوا 60 كلهم بريت واحد كنت كتبت 60. ليه؟ للخطوه اللي جايه هتفهموها انا ليه مش هعملها 60 دلوقتي، هعملها 12. فانا عندي الدفعه الاولى مبلغها 10000، فعشان كده هكتب ان الترم بتاعي هو 12. الانوال انترست ريت اللي هو معدل الفايده، لان طبعا اتكلمنا على موضوع التأجير التمويلي بالتفصيل، هلاقي ان انا في دفعات هدفعها بعد سنه او بعد شهر او بعد سنتين او بعد 3 أو 4. انا لما باجي اكون الالتزام النهارده انا ما بكونوش بس بالمبلغ بالاجمالي اللي هو مبلغ 720000، لان 720000 دول هيدفعوا على مدار 5 سنين. انا بكون الالتزام النهارده بان انا بحسب صافي القيمه الحاليه ل 720000 على حسب كل دفعه. ففي دفعه هتدفع بعد شهر، يعني ال 10000 اللي هيدفعوا بعد شهر هجيب لهم القيمه الحاليه بتاعتهم النهارده. ال 10000 اللي هيدفعوا بعد شهرين هجيب لهم القيمه الحاليه بتاعتهم النهارده. طب ال 14000 اللي هيدفعوا بعد 5 سنين هجيب لهم القيمه الحاليه بتاعتهم النهارده. اذا انا في خطوه طبعا نت سويت طبعا هو اللي هيعملها، لكن لو انت شغال بره نت سويت كنت هتحسبها بايدك. نت سويت هيبتدي يحسب لك صافي القيمه الحاليه لجميع الدفعات من الدفعه بتاعت الشهر الجاي الى الدفعه الاخيره بعد 5 سنين. فالمكون الحقيقي في الميزانيه كالتزام او كاصل ثابت هو القيمه الحاليه لاجمالي الدفعات، تمام. فانا هاجي هنا طبعا عشان تجيب القيمه الحاليه انت بتستخدم معدل اسمه معدل فايده، او بعض الناس بتسميه معدل خصم. فاذا كان ديسكاونت ريت او انترست ريت هو بمعنى واحد،
فاحنا برضه هنفترض ان الديسكاونت ريت بتاعي هو ال 11.75. طب بدايه العقد هيبتدي امتى؟ هيبتدي من 1/10/22. مجرد ما بدخل الفيلد ده بلاقي السيستم بيحسب لي الاند ديت. هو حسبها على ايه؟ على 12 فتره. وبرضه هنعرف دلوقتي انا ليه كتبتها 12 ما كتبتهاش 60. هنا هو بيسالني الليز ده هل هو فاينانس ليز؟ هقول له ايوه، هختار الاوبشن بتاع فاينانس ليز لان هو تاجير تمويلي. طبعا الشركه بتاعتي الكلاسيفيكيشن طبعا ده اللي حاجه اللي انتوا فاهمينها. انا عندي الشركه بتاعتي 1202. لو في كلاس او طبعا الكلاس اللي هو المين والسب اكتيفيتي، لان هو اصلا مين والسب اكتيفيتي ده فيلد في نت سويت الستاندرد نيم بتاعه اسمه كلاس. احنا مسميينه او شركه الامبلمنتيشن عملت له تغيير للاسم سميته مين وسب اكتيفيتي. لكن موديول الاصول لكنه هو موديول بره نت سويت جاي موديول جاهز، فهو مسمي الفيلدز باسمائها الاصليه اللي هو الكلاس. فانت حتى لو فتحت هنا الكلاس ده بس كلاس على حسب الاصل ذات. لا، الكلاس ده ملوش علاقه بالاصل خالص. الكلاس ده له علاقه، لو خدت بالك لما تفتحه هتفهم. ده المين والسب اكتيفيتي بتاعنا. فانت لو الاصل ده هترمي الاهلاك بتاعه على كلاس معين او مين وسب اكتيفيتي اختاره. تمام؟ هنيجي هنا بقى بيسالني ايه الحسابات اللي هيبتدي الاصل دوت هيرمي عليها، اللي هو الرايت اوف يوز اسيت. طبعا ده بيلدينج، ايوه ده حساب الاصل. طب حساب اللايبيليتي اللي هيبقى برضو في الميزانيه اللي هو برضو الاسيت ليز لايبيليتي. نعم اللايبيليتي اللي هيبقى كمان بس ده حساب الميزانيه. ده حساب الميزانيه. الانترست اكسبنس برضو في عندي حساب انترست، ده حساب الفايده. في عندي برضو حساب الفروقات هنسيبه دلوقتي. تمام؟ وبعدين اول سيف. يبقى انا كده سجلت المعلومات الاساسيه للعقد في نت سويت. هيجي يديني حاله للليز اللي هي معروضه قدامكم دلوقتي اللي اسمها ايه؟ بيندنج ليز بيمنتس. يعني هو دلوقتي خد المعلومات الاساسيه لكن ما يعرفش حاجه لسه عن الدفعات. ما يعرفش حاجه لسه عن الدفعات. فدي كده الخطوه الاولى. الخطوه الثانيه نبتدي نعرف له الدفعات. هو مجرد انا ما دوست سيف اعمل له اديت عشان اعمل الليز بيمنتس. هلاقي هنا في تابه اسمها ليز امورتايزيشن سكيدول، بفتحها هلاقي هنا ظهر لي تو فيلدز جداد بيقول لي انت الستارت ديت بتاعك هيبقى كام والمبلغ الدفعه هيبقى كام. انا الستارت ديت بتاعي قلنا هيبقى 1/10/22 والمبلغ بتاعي هجيبه من التيبل بتاعي اذا كان ايا كان المبلغ. فانا جيت قلت له هنا الستارت ديت 1 اكتوبر 22 والاماونت 10000 جنيه وبقول له هنا بضغط على زرار جنريت بيمنتس. مجرد ما دوست على زرار جنريت بيمنتس قال لي ان الدفعات تم تجهيزها خلاص وهيبتدي يرص لي الدفعات 10000 من اول 1 اكتوبر 22 لغايه 1/9/23. لو كانت الدفعات كلها متساويه على مدار الخمس سنين كنت كتبت هنا 60 فكان رص لي ال 60 كلهم مره واحده. فانا قسمتهم 12 علشان انا مضطر ادخلهم سنه. طب افرض ان انا الدفعات كل دفعه بمبلغ مختلف، يناير 10 فبراير 11 مارس 13، يبقى انا هبتدي ادخلها يدوي. هاجي هنا كده واقول له زي كاني بدخل قيد يوميه وابتدي اقول له التاريخ كذا والمبلغ كذا اد، اللي بعده التاريخ كذا والمبلغ كذا اد. فانا ممكن ادخلها بالطريقه دي، ممكن ادخلها يدوي سطر. وفي طريقه ثالثه كمان ان انا ممكن ادخلها بسي اس في امبورت. يعني انا الداتا دي لو موجوده عندي في اكسلايه مثلا هم 60 شهر او اكتر من 60 شهر ممكن اعمل لها امبورت كمان. بس انا خدت دلوقتي الطريقتين السهلين لليوزر العادي. فانا هاجي كده الليز تيرم هزوده واخليه 24. خلوا بالكم اول ما بقول ليز تيرم 24 اول ما بضغط كليكايه بره الفيلد بتاع الليز تيرم خلي بالكم من التاريخ 9/23 هيحصل له ايه؟ قال لي ان تم ادجاست للديو بتاع
الليز تيرم بالكامل، بمعنى ان بقت 9/24 بدل 23. فهاجي هنا فهقول له الستارت ديت بدل 1/10/22 هقول له 1/10/23 والمبلغ هيبقى كام؟ 11,000 صح؟ 11,000 واقول له جنريت بيمنتس. قال لي اوكي خلاص، الاقيه ضاف لي السنه اللي بعدها ب 11,000 وهكذا هكمل بقيه السنه الثالثه والرابعه والخامسه. فهاجي هنا اقول له 36 اوكي 12 هنا هتبقى دي 24 ودي 12,000 واقول له جنريت. اروح اخليهم 48 اوكي من 1/25 هيبقوا 13,000 واقول له جنريت بيمنتس. هيبقى كام كده؟ 60 26 14,000 واقول له جنريت بيمنتس اوكي. الاقي وصل لغايه 1/9/27 اللي هي اخر دفعه، وكده يبقى عمل لي ال60 دفعه. يبقى احنا كده اتعلمنا ازاي لو الدفعات متساويه سنويا ادخلها ازاي، لو مختلفه شهريا هدخلها واحده واحده، او اذا كانت كلها متساويه هدخلها كلها مره واحده برقم 60 واكتب الايه المبلغ بتاعها مره واحده. ولو منصلي بنفس القصه، ولو منصلي بنفس الطريقه، لو انت منصلي وكل منص مختلف عن الثاني هدخلها بايدي واحده واحده، دي اسهل طريقه. لكن في امكانيه كمان ان انا اعمل لها CSV امبورت. دلوقتي لو بصيتوا على التيبل بتاع الليز امورتيزيشن سكيدول ده هلاقي ان الداتا اللي دخلت هي الداتا بتاعت الديت والليز بيمنت اللي انا دخلتها اللي هي الدفعه الشهريه اللي انا هدفعها. لكن هلاقي هنا في مجموعه 4 عواميد لسه فاضيين. مجرد ما هدوس سيف على الداتا بتاعتي، شوف هنا البندنج ليز بيمنتس كانت الستيتس بتاعت العقد بتاعي. اول ما هدوس سيف هنبص على الستيتس وهنبص على ال4 عواميد الفاضيين. اولا الستيتس اتحولت للمرحله اللي بعدها ان بقت بندنج ليز جورنال كرييشن. بندنج ليز جورنال كرييشن يعني هي دلوقتي منتظره خطوه انشاء قيد اليوميه بتاع عقد الايجار اللي هو بيكون لي الاصل والالتزام في الميزانيه. الاصل في الجانب المدين والالتزام في الجانب الدائم. وهلاقي ايه كمان؟ لو رحت للتابه بتاعت ليز امورتيزيشن سكيدول هلاقيه بدا حسب لي صافي نت بريزنت فاليو لكل دفعه، وحسب لي الانترست بتاع كل دفعه، وحسب لي المبلغ الاساس او المبلغ الاصلي لكل دفعه، وقام عمل لي هنا ليز سامري. ليز سامري عباره عن ايه؟ قال لي ان التوتال ليز بيمنتس 720,000 زي اللي كانت موجوده معايا في الاكسل بالظبط، وقال لي ان التوتال نت بريزنت فاليو بتاعه العقد بتاعك بقت المبلغ ده، يعني صافي القيمه الحاليه بتاع النهارده بتاعه 720,000 بمعدل الخصم اللي احنا مسجلينه فوق هي تساوي 537,000. والتوتال انترست اللي انت هتدفعها اثناء عمر العقد اللي هي تزيد عن مبلغ صافي القيمه الحاليه ما بين مجموع الدفعات هم ال 182,000 اللي هي الفايده اللي انت اتحملتها. يعني انت بدل ما تدفع 537,000 النهارده دفعت 720,000 آجل، ودي مبلغ الفايده الفرق ما بينهم. تمام؟ وبكده تكون بيانات العقد بقت مكتمله في السيستم. ناقص لك نبتدي نمارس خطوات اللي هتبقى هتسمع في الحسابات عندي. وهي الخطوه اللي جايه دلوقتي اللي هي خطوه ايه؟ انشاء العقد حسابيا جوه الاستاذ العام. جوه الاستاذ العام.
مجرد ما بضغط على زرار كرييت ليز جورنال، خلي بالكم الاول هنا في 3 معلومات لسه فاضيه، الترانزاكشن فاضيه، الاسيت بروبوزال فاضيه، الاسيت فاضيه. كل خطوه هاجي اعملها هلاقي اللينك بتاع ترانزاكشن بدا يتربط هنا. فالترانزاكشن هنا فاضيه، مجرد ما هدوس على كرييت ليز جورنال بيقول لي a journal entry with the following details will be created for this lease. الاماونت كذا، كليك اوكي تو كونتينيو، هقول له اوكي. ترانزاكشن successfully created، وراح حاطط لي الريفرنس بتاع جورنال انشاء العقد في الحسابات بتاعتي. لو جيت اتفرجت عليه، لو جيت شفت الاستاذ العام قال لي من حساب الاصل حق الانتفاع الى حساب اللايبيليتي حق الانتفاع. تمام كده؟ يبقى دي او كده انشا اصل وانشا التزام بس في الاستاذ العام. لكن في موديول الاصول لسه موديول الاصول ما شافش الاصل، ما شافش الاصل لسه كاصل ثابت. كده كحسابات استاذ عام. لكن في موديول الاصول لسه الاصل الثابت ما تمش انشاؤه، اللي هو هيتم اهلاكه، اللي هو هيتم اهلاكه الشهري. لسه الاصل الثابت ما تمش انشاؤه. هيتم انشاء الاصل الثابت بطريقه انشاء الاصل العادي تماما. احنا بننشئ الاصل العادي ازاي؟ بطريقتين. يا اما بخش انشئ الاصل الثابت بايديا وان انا ابتدي ادخل الداتا بتاعته خطوه خطوه، او ان انا بقول للسيستم اعمل لي بروبوز للاصل، اعمل لي بروبوزل، يعني اعمل لي عرض او اقتراح لانشاء الاصل. فانا همشي بالطريقه اللي انا بمشيها في الاصول العاديه، وابتدي اقول للاصل يعمل لي اسيت بروبوزل. اولا لو خدتوا بالكم هنا الاصل بتاعي دخل فين؟ في شهر 10 22 شركه سبيد. اذا انا هقول هنا للفيكسد اسيتس ترانزاكشنز اسيت بروبوزل. اقول لنت سويت في الاسيت بروبوزل انا عايزك تعمل لي بروبوزل للاصول اللي دخلت عندك في السيستم من يوم 1 10 22 ل 31 10 22. بالظبط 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 هيجيبها برضه. الشركه بتاعتي 1202 وبختار الاسيت تايب بتاعي اللي احنا اشتغلنا عليه اللي هو رايت اوف يوز اللي هو بيلدينج رنت، واقول له اد، واقول له بروبوز نيو اسيتس. بيدخلها باتشايه لا، هو هنا كل اللي بيعمله في الخطوه دي ان هو بيقترح عليا انشاء اصل، بيقترح عليا انشاء اصل. still in progress. كده الاسيتس بروبوزد 1، كده هو اقترح عليا اصل 1. فعايزين نشوف نعمل له مانج. هو كده خلاص مرحله الاقتراح هو اقترح. طب انا عايز اشوف اللي هو اقترحه، بروح لفيكسد اسيتس ترانزاكشنز مانج اسيت بروبوزل. بلاقيه هنا جاي بيقول لي ايه؟ دي مجموعه الاصول اللي هو اقترحها للفتره دي. انا عايز شركه سبيد فقط. الاقيه جاب لي الاصل اللي يخصني فقط. عشان انشئ الاصل بختاره، بعمل له سيلكت، اكتف الاوبشن سيلكت واقول له جنريت اسيتس. بيعمل معايا كونفirmation، بقول له اوكي. بالظبط بالظبط. ريفرش كده يبقى نزل عند حضرتك في المواد الاصول. كده بقى في سجل الاصول. انا دلوقتي لو طبعت سجل الاصول بتاع سبيد هلاقي الاصل ده تم انشاؤه. يبقى انا كده الاصل تم انشاؤه في الحسابات الاستاذ العام، وتم انشاؤه في سجل الاصول. كومبليتد. ولو جيت في اشوفه في الليستس اسيتس عشان اتاكد ان الاصل تم انشاؤه في سجل الاصول، فلتر 1202
10. هلاقي تم إنشاء سجل الأصل واداله اي دي فام 9018 فاكتوري بيلدينج رينت. ولو جيت فتحت الريكورد بتاعه عشان اتفرج عليه واستعرضه، ده سجل الأصل، ده قيمته، البيان بتاعه، اداني مؤشر إن الأسيت ده از ليزد، وبعدين هنا بقية المعلومات بتاعته موجودة عندي هنا. إذا كده خطوة تم إنشاء الأصل. طيب لو أنا رجعت لصفحة الليز وعملت لها ريفرش، هلاقي في مجموعة من المعلومات ظهرت قدامي. أول حاجة الستيتس بتاعته أصبحت أسيت كرييتد، الأصل تم إنشاؤه. تاني حاجة إن الريفرنس بتاع البروبوزال اتربط عندي، اللي هي خطوة البروبوزال، والأصل نفسه كسجل أصل ثابت تم ربطه عندي بالليز. تمام كده؟ لو جيت بصيت على الليز امورتيزيشن سكيدول، هلاقي الداتا كلها زي اللي انا كنت شايفها قبل كده، بس في عمود مهم جدا ظهر عندي بس لسه فاضي، اللي هو الجورنال انتري. الجورنال انتري ده هيخص قيد الفايده بتاعه الدفعه. طيب لو خدتوا بالكم احنا هنا في الدفعه الاولانيه اللي هي نعم فايده. ايوه بالظبط. لو جيت بصيت على اول دفعه اللي هي بتاعت 1/10 ملهاش فايده. ليه ملهاش فايده؟ لان هي تستحق النهارده وانا دفعتها النهارده، فما كانش عليها ديو ديت، ما فيهاش فتره تحسب عليها انترست. اذا اول فتره بتاعت اكتوبر ما فيهاش انترست، فقيد الانترست مش هيبقى له لازمه عندي. بس نت سويت بيدي لك اوبشن الدفعه الاولى عليها انترست، فانت في تاريخ الديت ده بتاع الدفعه تخليه بعد يوم 15. يعني نت سويت بيقول لك لو انت الديت بتاع الدفعه الاولى خليته من يوم 1 ليوم 15 مفيش انترست. الدفعه الاولى فيها انترست، يبقى الديت بتاع الدفعه الاولى لازم يكون من يوم 16 لغايه اخر يوم في الشهر عشان يكسر ال 15 يوم. هو معتبر ال 15 يوم الاولانيين مفيش انترست. من يوم 16 لاخر الشهر حسب اذا كان الشهر 30 او 31 هيحسب لك انترست في الدفعه الاولى. تمام؟ فانا كده بالنسبه لي في اكتوبر مفيش انترست. طيب بالنسبه بقى لنوفمبر، انا اعتبر ان انا جريت، لو انا جريت عشان نشوفها كديمو مع بعض دلوقتي، لو انا جريت الانترست بتاع اكتوبر، يلا نشوفه مع بعض. ادي الليز ريكورد، الاقي في عندي اوبشن اسمه ريكورد ليز انترست. لو قلت له انا عايز بتاريخ 31 اكتوبر 22 للسبسيدري اللي هي 1202، بقول له ريكورد الانترست. الافتراض هنا رئيس لو في كذا نص هيجريهم مع بعض طبعا، هو هيشوف كل ما يخص الشركه دي في الفتره دي. مفيش اختيارات، لا مفيش اوبشن عشان مفيش حاجه تتنسي. اعملها في باتشايه، هشوف الديتيلز بتاعتها. جورنال كرييتد 0 لان مفيش حاجه تستحق انترست في الفتره دي. طيب لو انا جريتها بقى، رحت لشهر 11، رحت للليزز وقلت ريكورد ليز انترست، هاخدها من اللايبيلتي وقلت 30 11 22 والسبسيدري 1202، اقول له ريكورد انترست.
حطها في باتش، نشوف الديتيلز، هلاقي الجورنال كرييتد 1، ففعلا السيستم انشأ لي قيد بتاع الانترست. طيب لو رحت للليز بتاعي تاني طبعا هنا نوفمبر قدامكم فاضيه، مجرد ما هعمل ريفريش للصفحه بتاعت الليز، اروح للتابه بتاعت الليز امورتيزيشن سكادول، هلاقي حط لي اللينك بتاع قيد الفايده. لو استعرضته هلاقيه بيقول لي ايه؟ من حساب الانترست الى حساب اللونج تيرم لايبيلتي. يبقى هو كده حسب لي الفايده ورماها لي على القيد. وال 5162 هو نفس المبلغ اللي كان ظاهر هنا، 5162 في الانترست بتاعت شهر نوفمبر. يبقى انا كده سجلت الايه؟ هو حاسبها كده زمان مش حاسب ايه؟ فايده على الريت ده 1175 ال 1175. اذا نعم، لا انت الريت بتسجله مره واحده وخلصنا. يبقى كده هو سجل لي قيد الفايده. يبقى انا كده ناقص لي ايه؟ انا كده ناقص لي الامورتيزيشن، الخطوه اللي جايه، والسداد. طيب انا بالنسبه لي الامورتيزيشن هيجري وانت بتجري اهلاك الاصول بالظبط، هنجريه برضو دلوقتي عشان نشوف الخطوه بتاعته. يبقى ناقص لي خطوه تجريه الاهلاك، نروح للفيكسد اسيتس ترانزاكشنز اسيت ديبريشيشن. يبقى احنا خدنا كل الحركات اللي تمت على الاثنين، فاحنا هناخد هنا الديبريشيشن بتاع نعمله شهر اكتوبر الاول وبعدين نجريه لنوفمبر. عندي السبسيدري بتاعتي 1202 وهختار التايب بتاعي رايت اوف يوز بيلدينج، والبيريود 31 اكتوبر 22، واقول له depreciate assets. transactions created 1. كده عمل على 5 سنين الاهلاك ايوه بس هو طبعا عمل الاهلاك بتاع شهر واحد. هنشوفه دلوقتي الاهلاك ده وهو رميه في الميزان بتاعي. ده كده هتبقى 60 دفعه ثابته او 60 اهلاك ثابت بالظبط. فانا هجري برضو نوفمبر بالمره عشان نشوفه مع بعض. هروح لفيكسد اسيت ترانزاكشنز اسيت ديبريشيشن 1202 30/11 وده 11. متهيألي الحته بتاعت الإنتاج التمويل هنا ولسه بتديك الأصل بتديله من تاريخ البداية على أساس ما فيش بقى الحتة اللي حضرتك حاططها الأصل السابق بعدها بشهر من الشراء وبتاع. على العموم هي ده اوبشن انت بتقدر تتحكم فيه بيزود ثواني. انت بتقدر تتحكم في الجروب بتاع الاصل. بس ده استخدام الشراء كمان هيبقى لازم من ساعة تاريخ العقد. ده اوبشن انت بتقدر في نوع الاصل بتقول النوع التايب ده يبتدي الاهلاك امتى، من الشهر الحالي ولا من الشهر الجاي. كومبليتد. فكده يبقى الاهلاك انا لو حبيت اشوف مثلا تحبوا تشوفوا الاهلاك في الانكم ستيتمنت مثلا. فالانكم ستيتمنت اهي لو انا جبت دلوقتي بتاعت 1202 نوفمبر 22 لان هو في دايره كوست صح، لان ده اهلاك احنا عاملينه يرمي في دايره كوست. نعم لان هو طبيعته اوبريشن فاحنا عاملينه يرمي في الدايركت كوست مش في الاوفر هيد زي الاهلاكات الاصول العاديه. فانت عندك اهو دلوقتي الاهلاك بتاع اكتوبر وبتاع نوفمبر، وهنا بالنسبه للفايده مفيش في اكتوبر وفي نوفمبر. يبقى احنا كده اتاكدنا ان الاهلاك رمى صح والانترست رمت صح. قيد الاهلاك من حساب مصروف الاهلاك في الدايركت كوست الى حساب المجمع. تمام كده؟ يبقى قيد الاهلاك احنا شفناه، وشفنا قيد
الانترست. حضرتك عايز تبص برضه على الميزانيه، ممكن تبص عليها هنشوفهم دلوقتي دي برضه هنا ادي طبعا الاصل بتاعي. طبعا هو المبلغ مختلف لان زي ما قال لكم استاذ احمد ان الميزانيه كان فيها المبلغ ده اوريدي، فانا حتى لو حبيت اشوف التفاصيل بتاعته ده المبلغ اللي دخل النهارده اهو بتاع 1/10، وده كان فيه مبلغ سابق اللي هو كان مظبط الميزانيه قبل كده. ده من ناحيه الاصل، وده من ناحيه مجمع الاهلاك بتاع 30/11، وده بتاع اكتوبر وده بتاع نوفمبر. الاهلاكين اللي احنا جريناهم سوا دلوقتي. طيب يبقى احنا كده ناقصني ايه؟ قيد سداد الدفعه عن طريق الليز امورتايزيشن سكيدول. انا بقدر اعرف الدفعه بتاعت 1/10 المفروض ادفع 10000 وفي نوفمبر المفروض ادفع 10000. فدي ببساطه انك هتروح تعمل رايت تشيك الاوبشن اللي انت زي اللي بيحصل بالظبط مع موضوع اي التزامات عندي في الميزانيه بسددها برايت تشيك. اروح لترانزاكشنز بانك رايت تشيك. asset lease liability بمزاجك تفتح نختار اسم المورد وبعدين نسيب ونستعرض بس مفهوم بالجي ال امباكت عشان تظهر في حركه كشف حساب المورد الالتزام ال 10000 من حساب اللايبيلتي الى حساب المورد في اول خطوه، وبعدين سددها. ما هو مورد فيندور، هو اوريدي بس هو هنا مش فيندور هو هنا لا هو كمال ده في السيستم مورد تمام ومربوط بحساب الموردين. طب دلوقتي الحاله دي كده سددت على المورد اللي اسمه كمان؟ لا هو مجرد ريفرنس بس، ريفرنس في القيد، لان هو اصلا المورد مربوط بحساب الموردين. عشان يشوف حسابه زي ما قلت للاستاذ هاني من شويه لازم الالتزام ده يتنقل لحسابه كمورد. لازم الالتزام ده يتنقل لحسابه كمورد، فهتقول من حساب اللايبيلتي الى حساب المورد وبعدين تسدده. يبقى انت في كشف حساب المورد تقدر تقول بقى كان دائن بمبلغ كذا وسددته، لكن غير كده مش هيظهر في حسابه، هو مجرد هنا موجود في قيد كريفرنس. هو انت هنا عشان ما تفكش الفكه بتاعت الليز، يعني انا عشان الاختراعات بتاعت الليز دي ما تفكش منك ومش مش هتتفك. لا انت لو عايز تعمل الكونسبت اللي بيقول عليه استاذ احمد او استاذ هاني يتعمل. يعني انت ال 10000 يبقى لها خطوه قبل كده انقل ال 10000 من حساب اللايبيلتي حطهم في حساب المورد، واعتبر ان دي الدفعه رقم 1 كانه كونتراكت انت بتعمله للمورد، بتدخل بيل للمورد، بتدخل كونتراكت للمورد. مفيش فيه موردين بيخشوا بعقود، اعتبر ان ده عقد اسمه الدفعه رقم 1 من حساب اللايبيلتي لحساب المورد. وينفع تسدد جي ال صح؟ جوه صف المورد؟ فانت حاجه من اتنين، يا تسدد من الحساب الالتزام مره واحده ومجرد المورد هيبقى ريفرنس، لو انت عايزه يطلع له في حسابه انقل المبلغ ده ان شاء الله تعمل زي ما بتعمل كونتراكت. انت مش بتدخل فيندور بيل بكونتراكت، اعمل سميها بقى دفعه رقم 1، دفعه رقم 2، دفعه رقم 3 كفيندور بيل ودخلها وارميها في حساب المورد وبعدين سددها. تعمل لها زي امورتيزيشن كده كل كده يترمي على طول كده من الى على طول هيبقى قيد يوميه. قيد يوميه ممكن. المهم يا جماعه اتمنى ان يكون العرض وضح لكم موضوع الفاينانس ليز في نت سويت بيشتغل ازاي، ويا ريت انه يعني يفيدكم فعلا ويريحكم في من حساب كده ممكن يشتغل بقى من السنه دي يثبتوا العقود اللي عملوها يشتغل معاك. بالظبط. ايوه صح. يعني بدل ما يعملها مانيوال بالظبط، وتخش في هاسل المانيوال والاكسل اللي ضرب والمعادله صح ولا غلط. انت كده ده تدخلتها واطمنت انها ماشيه معاك مظبوط. لازم تعمل تيست على المورد الاول. انا متوقع انها هتنجح
قيد يوميه هتمشي، حتى لو عملتوا فيندور بيل هيمشي. دي اسهل حاجه. شكرا لكم يا جماعه، ونلتقي في حلقه قادمه ان شاء الله تعالى. الله ينور. ان شاء الله. شكرا. المعيار عارفين على طول. شكرا يا جماعه. كتر خيرك. شكر جدا. شكر جدا. شكر جدا.